continuer notre série de formation. Aujourd'hui, je vais vous expliquer les permis. Comme dans le chantier, on a plusieurs types de permis. Un permis de feu, permis de pénétration dans un espace confiné, permis de travail en hauteur, permis de consignation, permis de fouille, etc. Donc, la première des choses qu'on doit savoir, qu'est-ce que ça veut dire un permis? Donc, un permis est une autorisation pour exécuter une tâche spécifique. هي واحد الرخصة باش نديرو واحد الخدمة في الشونتي ديالنا. إذا هاد الرخصة شكون كيعطيها لنا؟ صاحب المشروع. صاحب المشروع اللي سميناه لو ميتر دوفراج أو بيان لو ميتر دوفراج ديليغي. جو ريبيت. دونك ان بيرمي بحال البيرمي ديال السوقان، يعني هو واحد لوتوريزاسيون، رخصة pour exécuter une mission spécifique. Donc c'est une autorisation pour exécuter une mission spécifique donnée par le maître d'ouvrage qui يعطي لنا صاحب المشروع أو لا صاحب المشروع بالتفويض، le maître d'ouvrage ou bien le maître d'ouvrage délégué, signé par l'entreprise et par le maître d'ouvrage ou bien le maître d'ouvrage délégué. يعني كيشنو les deux parties intervenant dans le projet. Donc أنا aujourd'hui غادي نبدا لكم بلو بيرمي دو فو. باش نعرفوا أكثر البيرمي دو فو نتبعوا معايا هنا. إذا كما كتشوفوا هنا le permis de feu est établi dans un but de prévention des dangers d'incendie et d'explosion. هاد البيرمي دو فو حتى هو كيدار قبل الخدمة، وأي حاجة كدار بحال الخدمة كنسموها دي ميزور دو بريفونسيون. كيف ما قلت لكم هاد القولة تذكروها دائما الناس ديال اش او، prévenir mieux que guérir، الوقاية خير من العلاج. إذا حنا هاد البلان بيرمي دو فو كنديروه pour dans un but de prévention من لي ريسك دانسوندي الحرائق ومن لي ريسك ديال الانفجارات دي اكسبلوزيون اللي يقدروا يسببهم لينا لي طرافو باغ بوان شون. يعني متى تكون شي حاجة شي خدمة اللي كنستعملوا فيها النار، باغ اكزومبل لو سوداج، لو ديكوباج او بيان لو مولاج. السوداج راه معروف، ديكوباج، مولاج، كاين ايضا ترونسوناج etc. Elle est délivrée par le chef de l'entreprise utilisatrice, c'est-à-dire il est délivré par le maître d'ouvrage ou bien le maître d'ouvrage délégué. كيعطيه لنا le maître d'ouvrage ou bien le maître d'ouvrage délégué. Ou là parfois le responsable HSE ديال la société de maître d'ouvrage. Donc ملي كيعطونا هاد البيرمي دو فو اللي هو بمثابة بريفونسيون أي تدابير وقائية كنعمروه. il y a plusieurs types de permis de feu كيختلفوا من entreprise لوحدة أخرى. إذا أنا اليوم غنوريكم ان اكزامبل وغادي نعطيكم ان اوتر اكزامبل تحاولوا تخدموه ليا. دونك أول حاجة كنشوفوا شكون اللي عطانا الأمر بالعمل ordre de travail donné par monsieur par exemple le responsable السمية ديالو fonction. هنا l'entreprise qui va exécuter le travail، يعني الشركة اللي غدير هاد الخدمة ديال العافية كدير لك لوريزون سوسيال فين كاينة ولو ريبريزونطون ديالها مسؤول على هاد الشركة. يعني او كاو ما احترمناش هاد الضوابط او لي زيكزيجونس ديال بيرمي دو فو نرجعوه هنا ونتحاسبوا معاه هو. هنا لو ترافاي ا اكزيكوتي لو نهار دو ا باغ اكزومبل بدينا اليوم le 19/11 de 8h du matin à 17h après-midi، يعني من 8 ديال الصباح ل 5 ديال العشية. لو ليو المكان. هنا لي زورغان اتريتي، شنو هما لي زورغان اتريتي؟ يعني شنو هما الاعضاء اللي غادي نصاوبوا بهاد لوبيراسيون ديال السوداج اولا الديكوباج ولا المولاج الترونسوناج. باغ اكزومبل انا نقول لكم مثلا سوداج ديال اون بورت ديال واحد الباب، اولا سوداج دي فونيتر اون اسي، سوداج ديال واحد لي فونيتر. لي زوبيراسيون ا افيكتيي يعني هي العمليات اللي غادي نديرو باش نديرو هاد السوداج، يعني كنديرو جميع لي زوبيراسيون هنا كنليستيوهم. هنا كنديرو لي بيرسون شارجي دو لا سيكوريتي،
لو مسيو لي زوبيراتور ولا كانوا عندي شي مساعدين، غالبا كنديرو ريسبونسابل ومعاه لي سوبرفيزور و لي زانيماتور لي تابعين ليه. هنا بيان سور لي سينياتور، انه جميع الناس كيسنيو في هاد لا بارتي، وقلنا السينياتور سي اون سور دونجاجمون، يعني التزام، لان كنسنيو كنلتزمو اننا نحترمو كاع هادشي اللي كاين في بيرمي دو فو. هنا لي كونسيني بارتيكوليي، يعني التعليمات اللي خاصنا نحترمو اون ماتيغ دو سيكوريتي. شنو خاصنا نديرو باش تكون عندنا لا سيكوريتي ويدوز هاد الخدمه ديال السوداج او الديكوباج او المولاج دوز في لي ميور كونديسيون، يعني احسن الظروف. هنا كنهضر على لي ريسك ايدونتيفيي، يعني الاخطار اللي كاينين عندي في هاد لو ليو دو طرافاي، يعني في هاد مكان العمل. هنا لي مويان دو بروتيكسيون كونتر لي بروجيكسيون، يعني لي مويان دو بروتيكسيون كونتر لي بروجيكسيون، يعني كونتر هاد الاشعاعات. باغ اكزومبل ليكرون فاسيال ملي تيكون عندنا السوداج، هذا راه تي سور دو بروتيكسيون كونتر لي بروجيكسيون. هنا ابروكسيميتي دو ليو دو طرافاي، يعني بالقرب من مكان العمل خصنا نديرو واحد المويان داليرت، واحد المويان داليرت يعني من اجل التحذير الا وقعت ليه واحد لاكسيدون، يعني استطاع هذاك لوفغيي انه يستعمل هذيك المويان داليرت باش يجيو لو سوكور هذيك الساعه، باش يجيو المنقذين. هنا مويان دو بريمير انترفونسيون، لي مويان دانترفونسيون يعني وسائل التدخل. كنديرو ايضا لو نيميرو اون كا داكسيدون، كنديرو واحد التليفون ديرجونس، غالبا هاد لو تليفون تيكون ديال الناس المكلفين بليجيين سيكوريتي انفيرونمون سور لو شونتي. هنا كما كتشوفوا هنا كنديرو فقط ليكسبليكاسيون. ضروري الا طلب منا نصاوبو موديل ديال بيرمي دو فو نحاولو نديرو دائما في لو دوكيومون ليكسبليكاسيون باش الناس يعرفوا هنا شنو يديرو في كل كاس. هنا فقط ليكسبليكاسيون، حاولوا تقراوها. هنا غنقول لهم افون لو طرافاي اي افون توت ريبريز دو طرافاي، شنو خصكم تفيريفيو قبل ما تبدا الخدمه؟ خاصك تفيريفي لي زاباراي sont en parfait état, tension convenable, لكن في الضوء bon état des postes oxyacétyléniques, les tuyaux, البوطان etc. لي بوست اوكساسيتيلينيك راه هما لي بوست اللي كيتستعملوا السودر، تيكونوا كبار، تيكونوا دايرين بحال قرعه البوطه. غتلقاو الفوطو ديالهم في لو دوسيي. دونك éloigner protéger ou couvrir des bâches et fuger tous les matériaux installations combustibles et inflammables. Qu'est-ce que ça veut dire des bâches inifugées؟ يعني دي باش اللي ما كتشد فيهم العافيه، عقلوا عليها. ان باش انيفيجي ستادير دي باش اللي ما كتشد فيهم العافيه كيتسموا دي باش انيفيجي. بيان سور كنتبعوا التعليمات كاملين. هنا ديزيني ان ايد انستروي دي ميزور دو سيكوريتي، هنا قال لك واش ديتيرميتيني درتي ان ايد اللي غادي يقري الناس هاد لي ميزور دو سيكوريتي اللي كاينين في البيرمي دو فو. بيان سور غالبا تيكون ان انيماتور اش او. établir et faire signer le permis de feu، نحاول نسني هاد البيرمي دو فو ونحترم كاع لي كونسيني اللي جاو في هاد لي بيرمي دو فو، جميع التعليمات اللي جاو في هاد لو بيرمي دو فو. هنا بوندون لو طرافاي، هنا ايضا ملي كنكون خدام خاصني نحمي وجهي من لي بروجيكسيون اي لي بوين دو شيت. هنا ابخي لو طرافاي ايضا عندي مجموعه من التعليمات اللي خاصني نحترمهم، تري امبورطون هاد التعليمات اللي نحاول نحترمهم. باغ اكزومبل هنا كما كتشوفوا معايا هنا ها هو البوست اسيتيلينيك، فوالا كما كتشوفوا في هاد البلاصه ها هما هاد القراعي ديال العافيه. هنا هذا سي ان اكستانكتور. quel est le rôle d'extincteur c'est-à-dire pour atteindre les feux en cas d'incendie. هنا تنحاول نبعد مني اي حاجه ما كنستعملهاش. هنا مثلا هادشي اللي ما كنستعملش نحاول نبعدو مني او موان ب 10 متر، على الاقل ب10 ديال الامتار. نحاول نكون لابس واحد اللبسه اللي تكون مناسبه، وكندير واحد ليكرون فاسيال، ومستعمل دي غون، لي غون اللي مناسبين لهاد الاخطار ايدونتيفي. كما قرينا في الدرس ديال لي زو بي اي، يعني ان عندك كل خطر هناك نوع لي زو بي اي اللي مناسبين ليه. اذا هذا غروسو مودو كان هو البيرمي دو فو. اذا فحاولوا انكم تقراو هاد لابارتي، تعاودوا تقراوها مزيان، ولا ما فهمتوش اي حاجه فعليكم الا تكونتاكتوني بار واتساب، وان شاء الله ملي تعمروا هاد البيرمي دو فو صيفطوا ليا وغادي نحاول نصحوا لكم.
شكرا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غنتريتيو فيه لي بيرمي دو ترافاي اون hauteur et les permis des espaces confinés. Merci pour votre attention.